السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا هذا احمر جديد جايبينه. شوف ذاك الاحمر وين حاط، صغير بقذني، ذبح كثير يجي هنا يحط عينه. طبعا صغير بس يدي يطير، وذاك واحد هناك حاط، هذا ذاك البيت. هاي جوزي، وين راح هذه؟ شوف فرق يا الله. هسه بكت العبر اطلع، طبعا كعكل حافي هذاك يا يعبر. هذا الفيدرنجي بيضها، طيرته طلعت هاي استوى. طار هذا طار برا، هذي برا فزن وحزن. هذا التار هذه علاقي. وذني جدد عندنا، شلون سوينا ما خليناهن مدن بينهم لا ثلاثة. جدد جوازي ويا هذه، يعني جايبين 4 والجوزية اللي لازمين. صعد حرب صعد يدي كبه سبالة مالتي. تعال تعال هلا بك تيجي. طير هو حلو. ايه طار. هذه فرح وذاك يا طلع قبل. حرامات على الاقل صغير. هذا قام يطير. يلا يا ويلي نزل طيورنا. ذبحنا كذا ذبح غير شبعاني ناكل جواها ولا تنزل. انا احاول شو انزلهن. يا شباب عوفوني ايش بعد نقطع ونرجع لكم. كم شباب يمين فلارس. طبعا ذني انا صورت ذاك يوم صورت فيديو كامل كمليته، جيت انزلني ما نزل. التليفون قفل وحده على ما جا اخوي فرمته وهو طافي وسوالي. رجع راح الفيديو، راحت القناة، راحت كل شيء، حساباتي راحت. لو رجعتها من جديد الحسابات، القناة رجعتها من جديد. شوف ايش حاطين اخوي، سويهن جزر ما ادري ياكل ما ادري لا. هذا تمن، هاي الطيرة جاي تاكل نفي. شوف هذا جديد، هذا فريخ قلت لكم اللي هو هنا كان بهذا القفص. هذا القفص كان بيه هسه امهات بيضات بهذا، بيضات بيه. وهذا نياهن وعد كان بيض هنا بهذا. شلت البلابل انا منه، لان البلابل لاقين اخوي ماخذاتهن بيضة من ذني، بيها فريخ البيضة. يمكن فرخنا ذني ومالاتي والله ما ادري بعد بيضا ما ادري لا، بلكي بيضا. اشتريت كهرباء يا الله. ذنياهن اذا حصل هاي بيضة يجوز اجيب كم زوج. ذنياهن هاي الشجرة هنا مخلينها من هنا بالركين خلينا نقطع وراويكم الدجاجات. جاهز كم شباب من الدجاجات. طبعا ذنياهن كيف كم هاي تبيض وهاي تبيض وهاي تبيض بيضا. بس اشيل بيضا هناك. هذا هنا خلينا بلابل، هذا واحد هنا
وواحد هنا. هذا الديش بعده ما يكفش. هاي ادور لها فحل، لو ادور لها فحل لو ابيعها. اذا لقيت لها فحل رخيص اجيبها. اذا هاي ابيعها. هسه ماكو بيض من شفته. ما صار هاي شفته يمكن ساعة الصبح. انا دائما على فرغتي يلا اصور. من دياجات يلا شباب نقطع نرجع لكم. رجعتكم شباب. طبعا صعدت قبل شوف فخاتش طارت من نومي. هذا زاجل. لا والله شوف ذاك هذا الساعة واحد حاطه وواحد هسه جاهزة. حرك لي بركة تنكض النظر. الساعة هنا حاط احمر هنا انا صورت ادلع. بداية الفيديو هو راح يبين. بس هذا بركة تيجي منه حرك لك الظنة بركة يا الله نلزمه. انا حاطه هناك على ذاك البيت. هسه ذن الطيور طبعا جايبين جدد احنا من ساعة ما شفتهم خاف. وريتكم اياهم. هذا احمر صغير نطلع برا. طبعا هذا مفتوح هنا لانه صغير مو كبير. وريتكم ذني هنا أنا. خلنا نصعد وارجع لكم شباب. رجعت لكم طبعا. ابي حيل افتح الباب. سيمة شادة. شوف هذا واحد وهذا اثنين وهاي ثلاثة. هاي مالتنا القديمة. هاي اللي لازمها اخوي. ذني جايبين جدد. كم هذا يطير. هاي طيرة الطير. وهذا الفحل من انا وين هو غير يبين. كم ذاك الفحل شوفوا هذا هم يطير. هاي مقصوصة هاي لستي. هاي اللي اشتريتها من عنده قال ذابها على اسمار ذبحناني. ما ادري هسه نجربها. وهاي مالتنا نسل. والله بركة انقضنا طير طايرين. انا اقول راح انزلها هاي مالتنا. انزلها هنا حتى تتعلم بالسطح. وهذا هنا خليهن. يلا شباب اقطع ارجع لكم. شباب ذني اياهن ثلاثتين. هذني اياهن. شو انا عاجبني هذا الفحل هذا حلو. وهاي صفراوية على اصفر. طبعا انا كملت هذا القفص سويت بس منه. سويت له باب بس الباب شنو بسيمة هم نعمة. هاي هنا نخليها الطير مو جلد هنا. مو دائما نصعد هنا طيور. شباب مو دائما هنا نصعد. خليني هنا حتى يدشر حتى يندل بيتنا من هنا. يلا ندل المكان. يعني التور رجعت هاي من نواف مرتضى. هاي كانت مبطلة بالقاع ذاك التصوير. انا ما ادري ليش هاي كان من ياها قافلين على البيضة. هاي البيضة مالتي من ياها قاف عليه. بس جيت قبل طار طلع برا. فالزهن فخاتي. سبلكي يجي ياهن طير ينزل هنا. هاي طبعا نخلي ماي هنا الزرازير تجي تشرب ماي او العصافير. هاي الفخاتي تشرب ماي منها من عندي. الطيور تسبح بيه. هاي البارحة خليها ترهن سبحان بيه. نظفت القفص مالتهن. هذا برشن كله نظفته بس مو غسيل بس نظيف. ذبيتين هنا أنا خبز وفوق أم ذني ذبيتين خبز حتى شبعانات. الطيور تشبع أحسن. شد بينا أنا نهار كله مطير. شينا ذني طقنا من النار ردنا. هذا اليوم تحرك كان بس يحرك بيه لأن طيور قوية جلده. شوف هاي يبغى تطير ترفع روحها. هذا الضوء يا اخي الطير يطير اذا طار شي نزله. هو هذا الابيض. انا ما اريد ان يطيرن. شوف
ما نزل. بس غير ينزل ما ينزل. لو اريد ينزل كان نزل. شي ذاك فحل يقر على الطيارة ذيك. شايف فله ذن اثنين نزل التار. خلنا نحوشين هذا طوجه القفص مالته، وهذا يروح البيضة مالته. شو يروح البيضة مالته؟ طبعا البارحة ما بايت بالبرج. البرج ما تحت براحت لنا بس الباب. البارحة ما بايت البرج، بايت ورا كلش. بالليل لقيت هنا ورا، رحت نزلته نزلته هنا. شباب طلعهم رجعكم. طبعا طلعت ذني، هذا اللي برا بقى. ذني حرك فيني الحمر انا تعال مو ذاك يقوى ادي اريدني. والله هذا لقيته طاير انا امس يمكن طاير هيك شفت هناك راح وصال. واذا شال لنا ذني هاي وهاي والتورش العنبي ولقيت فنغات هيك ذيك الصحة ظل يفتر هناك اكو جوقة مال طيور بقية مطيرينها فهو يطير وياهم. افتار ان انا حركت لي اجي سذا اني بقيت هنا التار هذه التار الاصفر رماني يقولون عليه رماني. هذا هلسه خليه يطير، هذا خليه يطير ازوجه يلا طيره. اسوي هلسه انا خليه يكمل هلسه هو وهاي هلسه سوا وياه حركين سوا. شو حاسه هن من ايشان البدرنجين ايشان ولا جواز اثنين حمر اثنين وبدرنجي طبعا ايشان يطلع. طيب ما ادري ما قلت لك هذا الاحمر الجديد وين حط ما ادري ايش بيه. استر لانهم طارن ما نطير احنا لان بس الريتين يقوون عده حتى يطيرون بالشتاء. جاي يصفي هذا اكبر من ذاك جاي يصفي. طارن كذا هذا النيان النيان تعال حط هذا الأحمر والله ذني طائرات خلنا حركنا ذني لا يدبروا هذاك الأحمر طار. ايه نزل هاي يعني من عبر ترتاحيت هلكن طبعا كلش هاي فاطن ذني ما طاير اصلا شي بالاسبوع يطير المرة يساهم نزل بس يفترى ونزل ما متعب. والله كنت طاير هنا حتى بالنص ساعة ياخذني بالنص ساعة ياخذني شان قبل فين شاهدهم
ذني صدقني تور. بقينا صورة. يلا شباب هنا يمقيكم في امان الله، لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. أودعناكم.